هلو، انا رودي وحب اقولكم ازيكم. النهارده هنلعب لعبه نانا الزنانه تاني يعني. بس انا لحد دلوقتي مش عارفه العبها حلو برضو. بحاول العبها ومش بعرف العبها، فقلت لازم اجرب مره معاكم. وبرضو هعملها جوست عشان انا لسه ايه دي. دي في جديده. ثواني. أم... دي هتكون شبه المتهكره شويه. أم... هو بيقول ان اللي هي الست الشريرة دي مش هتكون موجودة، وكل بيبان المدرسة هتفضل مفتوحة. و عندنا 3 دقايق ان احنا نجمعهم كلهم. ويعني مش عارف، انا عمري ما شفتها قبل كده. ده دريم او الحلم. هجرب العبها معاكم نشوف. انا اول مرة اشوفها والله. دريم. I want to be good. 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 ايه ده؟ I want to ايه بس. I have to be good. I have to. I am. ايه ده هنا في ده ايه المرار ده؟ والله انا فاكرهم كلهم نفس الكلمة. I have to. لا اله الا الله. حطيها مكانها بقى. الحرف الدي. كده خدت الدي. ده احنا بنجمع الحروف دريم عشان تختفي يعني. استنوا، احنا شكلها بنجمع الحروف عشان الولاية التنحة دي تختفي. يوه، سيبيها هيسي مكانها، بطلي لف. بكل فعلا كل البيبان مفتوحة. ده ايه ده؟ مم. مم. هي مش موجودة ولا ايه؟ شكلها مش موجودة. طب يعني كل حاجة مفتوحة فعلا، بس انا هستفاد ايه؟ كل البيبان مفتوحة. والتلات بيبان اللي هي مغلقة دي برضو اللي هي مقفولة، لازم لها مفتاح وادوات وكده تكون مقفولة برضو. اه، ايه ده؟ اتعشرت ليه؟ هي مش موجودة شكلها. هي فعلا مش موجودة. طب يا ماما انا خايفة ليه؟ مم. عايزين حرف كمان، حرف الار. لو هو حرفي. ايه ده؟ ايه الحاجات دي؟ ايه ده؟ معاك تايمر؟ إيه التايمر ده كمان؟ استنوا، ده افتكرت بالتايمر بتاعهم ده في تايمر فوق المفروض اجمع الحاجات الحروف دي في 3 دقايق. بس انا مش لاقيه ولا حرف، انا لقيت حرف الدي بس. ده فضل اقل من دقيقة. في حرف اهو، حرف الاي. فين الحروف يا رب؟ في الحروف، انا اتوترت. هي تظهر تاني ولا ايه لما الحروف ما الحقش اجمعها تظهر؟ بابانا هتتقفل. طيب ايه اللي هيحصل؟ انا عايزه اعرف ايه اللي هيحصل لو ما جمعتش الحروف كلها في ال3 دقايق. يا ربي. اهو حرف كمان، حرف الايه. الوقت خلص. ايه ده؟ انا كده خسرت. ده انا كده خسرت. جيم اوفر. خسرت جيم اوفر. طيب هنخش جيم تاني. ايه ده؟ لازم. ده ايه ده؟ والله لا ادخل العادي. مم. هي المفروض هتكون موجودة، بس هي مش هتشوفني انا. أنا المفروض عايزة اخرج من دي بجسدي. مين دي؟ دوس على الشنطة، فاتح ال.
الباب بابا يتفتح كده. طب الحاجات دي بتطير على فكرة، المفروض بناخدها باين ونحطها هنا اهو. يعني والله نسيت انا اعمل الحاجات دي ازاي يعني. ده انا شكلي كنت متجرجرة. يا ساتر يا رب، منها الست دي بص شكلها تنح ازاي. طب استنيني، تنحت دي شكلها تنح قوي. طيب طيب عصاية إيه؟ اصلا عصاية ايه؟ هو انا لو رحت هنا اللي هيحصل؟ اه ايه ده؟ دي 5 ايام زي جراني. طب حلو. تاني الكلام كتير. ايه ده؟ راحت ما نملى السبورة يعني. اوكي اوكي انا هرب. ايه ده؟ كتاب. طب اعمل ايه؟ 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 هذا الزر هذا الزر يفتح الباب. ايها الباب، ايها الباب. انا هموت يعني لما الباب ده ما يفتحش، مش عايزه منه حاجه. اهو. مم. طب وكل الادراج دي ما تتفتحش ليه؟ اشمعنى كام درج دول؟ دي كمان فاضيه. الله اكبر. والبرواز كمان واحد. حلو. وبداية مبشرة برضو. انا اعمله بالكتاب. روحي يا اختي. ايه ده؟ طنجرة. هتيجي صح؟ انا عارفه. ايه ده؟ اخيرا. إيه ده؟ طلع كوين في الاخر. اوف. طب انا عايزه باسورد. طيب 0 4. تعال نجرب زي اي باسورد. 0 0 0 0. اوعي اوعي يا ولية. 0. تعالي افتحي بقى. نيلة شكلك دون. ما انا اعمل ايه دلوقتي؟ انا مش فاهمه. انا مش لاقي حاجه اعملها اصلا. انا اعمل زي وجودي زي عدمي. ادي رجعت نفس الاوضه تاني. اعمل ايه؟ باب مقفول. خير وبركه. امم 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 وده كمان مش عايز يتفتح. حلو حلو حلو، بتبشروني ان انتوا دايما بالخير. ودي كمان متتفتحش. شكرا شكرا قوي. طيب طيب. ايه ده بقى كمان؟ ايه ده؟ ايه اللي فتح؟ ايه اللي بيفتح؟ مش حاجه بتفتح. نضحك على بعض. مفيش حاجه. فاضي كمان بقى. ايه ده؟ اوه حرمت. استنوا ثانية واحدة اشوف حاجة انا بعدين هرجع تاني. دي بتاكل حلو بقى. ايه ده؟ اخيرا اداة. اخيرا اداة. ده إيه؟ بس يعني معايا اداة بس مش عارفة ايه دي اصلا. ايه ده؟ شمعة. تعمل بيها ايه دي؟ طيب حطها في النار ممكن تولع. طيب لا يعني اعمل ايه؟ طيب انا ايه ده؟ كراتين. في بتاع هنا بنفتحها. اوعوا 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 شوية. دي جاية تعمل ايه دي؟ والله خضتني. ده ايه ده؟ خير وبركة. شكرا شكرا. وي خلاص انا حرمت. ايه تولع.
حرقت اصلا. طيب انا اصلا عايزه اخش هنا. الله، ايه ده مكان حلو. حلو حلو حلو. لا مش حلو، مش حلو خلاص، مش عاجبني، مفيهوش حاجه. عامل زي الزنزانه. ايه ده؟ ايه ده؟ دي ايد. وايه دي؟ فنجان قهوه. ايد ماسكه فخار. طب ايه ده؟ كل حاجه مقفوله بقى. مين بيعرف يلعب جراني؟ وفي حد بيعرف يلعب جراني؟ ايه قصدي، نانا. انا مسميها نانا عشان هي شبه نانا اصلا، كلها على بعضها نانا. ليه نانا؟ عشان هي زنانه. زنانه ليه بقى انها زنانه؟ عشان بتلف حواليا. ليه بتلف حواليا؟ عشان عايز تخطفني. لا عايز تخطفني عشان تاكلني. لا عايز تاكلني عشان جعانه. ليه هي جعانه؟ عشان ما عندهاش اكل. ليه ما عندهاش اكل؟ عشان هي فقيره. ليه هي فقيره؟ عشان ما بتشتغلش. ليه ما بتشتغلش؟ عشان مش لاقيه شغل. ليه مش لاقيه شغل؟ عشان العالم غداره. ليه العالم غداره؟ عشان هي موجوده. ليه هي موجوده؟ عشان مامتها وباباها خلفوها. ليه مامتها وباباها خلفوها؟ عشان تأذينا. ليه بتأذينا؟ عشان هي شريرة. ليه هي شريرة؟ عشان بتأذينا. ليه تأذينا؟ عشان هي شريرة. ليه شريرة؟ عشان بتأذينا. ليه بتأذينا؟ عشان هي شريرة. ليه شريرة؟ عشان بتأذينا. ليه شريرة؟ عشان بتأذينا. ليه بتأذينا؟ عشان هي شريرة. انا عارفش، انا علقت. طب ايه ده كله؟ اعمل ايه بقى؟ مفيش حاجة. ايه ده؟ حمار وحشي. ده ايه ده؟ ده ولا منه بني ادم، ولا منه غراب، ولا منه عصفورة، ده ولا منه سمكة. ده ايه ده؟ ايه الفصيلة العجيبة دي؟ انا حاسة ان انا رجعت زي ما كنت يعني. مقفول. مفتوح. كنت لسه اقولكم مقفول. مفيش حاجة. مفيش. ادور هنا. ادور هنا. طيب يا القرف ده. شوفوا وصلت لدرجة ايه. ايه ده؟ مقفولة. طب ده مفتوحة. لا اله الا الله. طب ممكن اشد دي بايدي؟ على فكرة ممكن اشدها بايدي. ممكن لو مدخله ايدي في الفتحة دي كده ومشداها، بس هو يعني ما عندوش صحة شوية. انا قاعدة بفتح اللعبة وجودي زي عدمي في اللعبة اصلا، ولا اعرف العبها، ولا اعرف اعمل حاجة. عمالة الف وخلاص، ولا لا اداة واحد ربنا. ويوم ما لقيت اداة مش عارفة ايدي اصلا. انا شكلي كده مش هلعب واوقف الفيديو في الاخر اصلا. فين انا بس؟ ايه ده؟ مين دي؟ ولا منه انسان، ولا منه غراب، ولا من ايه ده؟ ولا منه شيطان، ولا منه نانا اصلا. هي نانا هنا؟ وكمان دي مش عايزه تتفتح، وكمان مش عايزه تتفتح. طب شكرا، شكرا قوي. انا براجع تاني زي ما كنت. عايزين تتعبوني مشوار؟ عايزين تتعبوني؟ شكرا. طيب ايه ده؟ في واحده هنا كمان. الله، نروح على هنا على فين؟ وي. ايه ده؟ لا اكرمتوني، شكرا. هنزل هنا تاني. ممكن انخر الاقي حاجه كده ولا كده. هي كده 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 جننتني. ده ايه ده؟ فخار ولا فانوس رمضان ده ولا ايه؟ ده واد ده ولا بت؟ ده واد ولا بت؟ ايه ده؟ انا مش شايفه حاجه. طيب ايه ده كمان؟ وايه ده؟ ما هو انا مش فالحه حاجه دلوقتي غير ان انا ابص في الصور واقول ايه ده ايه ده ايه ده. ما هو ده اللي انا فالحه فيه دلوقتي.
مش عارفه اعمل حاجه اصلا في اللعبه. كافيين شاي، انا مش ضمان ان هو ممكن يكون شاي. هو ممكن يطلع نسكافيه مثلا، ايس كوفي مثلا، ممكن يطلع لبن مثلا، ممكن مثلا يطلع ميه في الاخر. ايه كوبايتين شاي دول؟ وانا جبت الثقه دي كلها منين؟ ايه ده؟ عايزين كتاب صليب؟ ايه الكتاب حطه هنا؟ مش اي كتاب؟ طب شكرا، هعطيلكوا انا. ده ايه ده؟ اس ام؟ ايه اس ام ده؟ في ان انا بقى اودعها عشان انا همشي اصلا. انا خلاص خدت القرار ان انا همشي، بس عايزه اودع نانا الاول عشان ما بحب. اهي ازيك يا طنط؟ طب بالراحه بالراحه، انت عنيفه قوي، انت عنيفه والله. دي ايه ده؟ في ايه؟ تعمل كده ليه؟ تتوجعي؟ اطلب لك الاسعاف طيب عشان تعرفي ان انا طيبه. لا دي ماشي عامله زي القرد اهي. يلا انا هقفل الحلقه بقى وامر بالله. عايزه اقفل الحلقه، مش هقفلها ازاي دي. هقفلها. اوكي. كده يا جماعه نكون خلصنا الحلقه، فعايزه اقول سلام.